صار بعض أبناء المسلمين يحاربون الدين نيابة عن اليهود والنصارى والملحدين. تأثروا بأفكارهم وإعلامهم واغتروا بأموالهم وحضاراتهم وصناعاتهم. قال الله عز وجل مخاطبا نبيه محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. فيا أيها المسلم الكريم، كن معتزا بدينك وبهدي رسولك، لا تغتر بحضارة اليهود ولا تغتر بقوة النصارى ولا ما هم عليه من الصناعات والابتكارات والاختراعات، فإنك في المقام والمكانة أعلى منهم وأرفع بدينك وإسلامك وإيمانك. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ وقال جل وعلا: أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ كيف يليق بمسلم أن يسوي بين اليهود والنصراني وبين المسلم الموحد الذي يعبد الله؟ اليهود والنصارى مجرمون، لا يخفى عليكم إجرامهم ولا يخفى عليكم ما يقومون به من الظلم والإبادة والقتل للأطفال والنساء وكبار السن إلى آخر ذلك. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. فمن زعم أن اليهود والنصارى خيرا من المسلمين فكأنه يقول البقر خير من البشر، وهذا القول خطير على أهله وخطير على أصحابه. يخشى على من يتفوه بمثل هذا فيدعي أن اليهود والنصارى أفضل من المسلمين، يخشى عليه من الردة ويخشى عليه من الكفر بالله جل وعلا بسبب أقواله هذه البشعة القبيحة التي يفضل فيها أهل الكفر والإجرام على أهل الإيمان والدين والإسلام. كذلك